كل سنة وانت طيبة يا رحوم، وعقبال يا رب 100 سنة وانت بصحة وسلامة. وانا بصراحة عايز اضحك وانا اقول كده، عشان كل ما افتكر اللي احنا كنا بنعمله مع بعض في الاكاديمي والضحك والهزار بقعد اضحك فعلا. وعاوز اقول لك ان وحشتني جدا الايام دي، وحابب اقول لك كل سنة وانت طيبة، واتمنى يا رب ان 2012 تكون سنة جميلة عليكي وعلى ماما وعلى اخواتك. أتمنى إن أنا أشوفك قريب جدا، وحابب إن أنا أهدي لك أغنية بمناسبة عيد ميلادك، وبمناسبة إنك وحشتيني وحشتينا كلنا أكيد، وأتمنى إنها تعجبك يا رب. والليالي الحلوة والأيام راحوا، قلبي عايش بالقهات والشباب، لو نسيت نسيت قلبي راحوا برضو، يا رب ارحم الدنيا.